اول مره اعرف ان هبطوا منها مقصود بيها ادم وابليس مش سيدنا ادم وحواء. ممكن توضح لنا اكتر؟ وسؤال تاني بيقول اهبطوا منها كان موجه لادم وابليس ولا لادم وحواء؟ ممكن الشرح من فضلك؟ اسئله مهمه جدا، تعالوا بينا ندور فيها سوا ونعرف الشرح اكتر ونفهم مع بعض الاجابه ايه. العلماء والمفسرين قالوا اراء كتير جدا في الايه دي. اهبطوا منها عايده على مين بالظبط؟ مين اللي يهبطوا؟ والعداوه بين مين ومين؟ تعالوا بينا نوضح الاراء اللي اتقالت في الايه دي. لما دورت في الموضوع اكتر لقيت له كذا قول وكذا راي. الراي الاول اللي قلناه في الحلقه ان الخطاب كان موجه لسيدنا ادم وحواء وابليس، ان ذريتهم هيكونوا اعداء لبعض، ذريه ادم وحواء وذريه ابليس. الراي الثاني بيقول ان الخطاب موجه لسيدنا ادم وابليس بس. والراي الثالث بيقول ان الخطاب كان موجه لسيدنا ادم وحواء وذريتهم، وان ذريتهم هم اللي هيكونوا لبعضهم لبعض اعداء، وده تفسير الجلالين. وفي راي رابع بيقول ان الخطاب كان موجه لسيدنا ادم وستنا حواء بس. وفي راي خامس بيقول ان الخطاب كان موجه لسيدنا ادم وحواء وابليس والحيه. طب ايه موضوع الحيه ده؟ هقول لكم. بعض المفسرين ذكروا في بعض الاقوال والاجتهادات قالوا ان ابليس تجسد وتشكل في شكل الحيه، وان الحيه دخلت ابليس بين انيابها علشان يدخل الجنه ويعرف يوسوس لسيدنا ادم وحواء. بس خلينا متفقين ونقف هنا ونقول ان تفسير ابن كثير قال ان القصه دي منقوله عن اسرائيليات واهل الكتاب، فملهاش اي سند صحيح ولا تصح. حتى المفسرين اللي ذكروا القصه دي في كتبهم ربطوا بينها وبين الاحاديث اللي الرسول عليه الصلاه والسلام كان بيشجع فيها على قتل الحيه بما فيها ضرر للانسان، فربطوا بين القصه دي والاحاديث دي. بس هي القصه ملهاش اي دليل ولا سند فلا تصح. فبيقول المفسرين اللي ذكروا قصه الحيه ان الحيه هنا بقت عدو لسيدنا ادم عليه السلام وحواء، وبقت تبع ابليس، فبقوا كلهم اعداء لبعض وهبطوا من الجنه، والله اعلى واعلم. وفي من المفسرين اللي قال اصلا ان ابليس وسوس لسيدنا ادم وستنا حواء على باب الجنه لما كانوا بيخرجوا او يتمشوا فيها، فوسوس لهم على باب الجنه، ما دخلش اصلا. بس برضو دي قصه مش اكيده وبرضو اجتهاد من العلماء، والله اعلم حصلت الوسوسه ازاي وفين. وخلينا متفقين ما دام ربنا سبحانه وتعالى ما ذكرش الموضوع بنص واضح في القرآن الكريم، ورسول عليه الصلاة والسلام ما شرحهاش وما فسرهاش ووضحها للمسلمين والصحابة في وقتها، يبقى احنا بنقف في ذكرنا في القصة عند الحد ده، يبقى الموضوع ملهوش فايدة ومش مهم نعرفه، خلاص نقف عند الذكر اللي موجود في القرآن وفي السنة. المهم بس ان احنا نعرف العبرة والحكمة من قصة سيدنا آدم، وهي أثر المعصية والخطيئة اللي عملها سيدنا آدم، والعداوة الأزلية اللي بين سيدنا آدم وذريته وبني آدم وبين إبليس إلى يوم الدين. والله أعلى وأعلم، ويا رب أكون جاوبت السؤال.